السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم. كنا النهاردة في أمسية كروية عالية جدا من النوع، يعني إيه، من المباريات اللي فيها إثارة جدا جدا بين منتخب مصر ومنتخب الإمارات. النهاردة المباراة كانت مباراة حاسمة، محتاجة حد يفوز يا جماعة عشان يأكد صعوده للدور الثمانية. ولكن منتخب مصر قدم شوط أول مخيب للآمال، شوط سلبي، شوط مفيش فيه فاعلية أو فيه خطة هجومية مفهومة بالنسبة لمنتخب مصر، ونقص الفاعلية. ولكن في الشوط الثاني، في بداية الشوط الثاني، طمعت الإمارات في المباراة وقدرت تحقق الهدف الأول من خلال هجمة مرتدة قدرت بيها تضرب الدفاع المنتخب المصري وتسجل الهدف الأول في مرمى محمد بسام الذي لا يسأل على هذا الهدف. ولكن منتخب مصر بعد كده من خلال تغييرات حلمي طولان وقدر يحاول يغير الدفع من الدفاع للهجوم، وقدر يستمر في الهجوم حتى استطاع منتخب مصر بشق الأنفس إن هو يقدر يحقق هدف التعادل ويسجله عن طريق مروان حمدي. ولكن يعني كان من نفس منتخب مصر يوصل من هذه المباراة، ولكن صعب المباراة على